ولقد قال سيد الخلق صلى الله عليه وآله وسلم: بشروا ولا تنفروا، ويسروا ولا تعسروا، ويسروا ولا تعسروا. المتشددون المتنطعون منفرون، ذلك أن التنطع لا تحتمله طبيعة البشر العادية ولا تصبر عليه. ولهذا انتهر صلى الله عليه وآله وسلم معاذ بن جبل رضي الله عنه لما صلى بالناس فأطال، وقال: إن منكم منفرين، من أما الناس فليتجوز. متفق عليه. وفي المتفق عليه أيضا أنه صلى الله عليه وآله وسلم قال لمعاذ وأبي وأبي موسى لما أرسلهما إلى اليمن: يسرا ولا تعسرا، وبشرا ولا تنفرا، وتطاوعا ولا تختلفا.